عاوزة اوريكم حاجة بحبها قوي، وهي قطع الكروشيه. في منها عملتها بنفسي، ومنها اللي اشتريته من براند ومكان وسعر مختلف. هوريكم اول قطعة انا عملتها وعجبتني، هي القطعة اللي ورايا دي. القطعة دي انا اشتغلت فيها مثلا 6 شهور. هو عبارة عن جاكيت طويل خالص، الغرزة بتاعته اهي اسمها غرزة السنبلة. انا شفت بنت اجنبيه كانت لابساه، بس كانت لابساه تيشيرت مش جاكيت. المهم ان انا عجبني قوي، كنتش بفهم في الكروشيه خالص. المهم ان انا جبت فيديو على اليوتيوب، عرفت ان هي اسمها غرزه السنبله. عرفت من الراجل ان ده خيط قطن اسود، فجبت خيط قطن اسود اسمه اليزا، وبدات ان انا اشتغل فيه. قعدت 6 شهور. بعد 3 شهور اكتشفت ان الجاكيت هيطلع قصير، وانا كنت نفسي فيه طويل، فنزلت جبت باقي الخيط من عند الراجل، وبدات ان انا اعمل هذا الجاكيت. انا بحبه جدا وبخاف عليه وبحفظه في كيس طبعا عشان ما حدش ينتشه، وانا بس حاطه في شماعه عشان هوريه لكم. تعالوا بقى تشوفوا انا بلبسه ازاي. يلا. كنت نفسي اعمله قوي بكم، بس انا كسلت انزل للراجل المره الثالثه، فاستكفيت ان هو يبقى 3/4 كم كده. عارفين احساس ان هو خيط وابره يعملوا حاجه؟ يعني انا بقى كل ما بعمل قطعه وتعجبني او البسها وانزل بيها في الشارع، بحس بالاحساس ده، اللي هو يا ده الحياه بسيطه. يعني احنا لو اتعلمنا حاجه ممكن نفرح نفسنا